الأسى والوبال، وظن الفؤاد الخلاص رحال. توجه إلى الله في مسجد وردد أرحنا بها يا بلال، وردد أرحنا بها يا بلال. فنور الإله تواقد في بيوت يسبح فيها رجال، يبيتون فيها بذكر اسمه، وما شابهم حب جاه ومال. فأقبل عليها تجد راحة، ستنزاح عنك الهموم والثقال. فإن الصلاة ملاذ لنا، وبالله دوما يطيب الوصال، وبالله دوما يطيب الوصال. إذا ما اعتراك الأسى والوبال، وظن الفؤاد الخلاص رحال. توجه إلى الله في مسجد وردد أرحنا بها يا بلال، وردد أرحنا بها يا بلال. تقرب إلى الله واسأل تنال، من الله ما كان صعب المنال. وكن في جموع الذين سموا بحب الإله البهي الجمال. إذا وصد الناس أبوابهم، فباب السماء مشرع لا يزال. وما خاب من مد كف الرجاء،